خويا صيني، دير بالك على جوية. وانت ابويا ورده، ترى جوية خالتك معناتها بمقام امك، واذا ردت تريحين امك بقبرها ريحي خالتك. شنو سالفتك يا عذيب؟ انت على سفر وجاي توصينا بجوية؟ بويا لا يظل بالك على خالتي جوية. خذ راحتك، توكل على الله. جوية محتاجة شيء؟ ما محتاجة شيء خويا. خويا يلا انا امشي. الله وياك خويا. ضموني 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 ضموني، الشرطة راح يقتلني، ضموني. ولك انت اياه حتى نضمك. انا هديرس انا، ضموني، الشرطي يريد يقتلني، ضموني. عوين تبصله كسر ظهر ابويا. عمي هذا مثل شلش. شلش شلش حلو. بويا بويا، الهوى يا صاحبي الهوى، ويلي يا ربي، ساحة وغى ولا هالوغوغة. اوف بويا النوب اليوم شرشية. اخ ولكم وين ولا هذا يا ربي؟ هسه ما خلصنا من شرش، النوب يطلع لنا هديرش. نعلت الله على ابو زينكم، رش مال سوادين. بويا هسه من رفسك على حلقك وكسر ضروسك احد يلومني؟ عم منين طلعت؟ احنا ما عولنا خلصنا من ذاك، منين جيتنا يا ملطوم؟ هسه انت حطيت عقلك وي هذا المسيكين دخل لا يولي يا خويا. ام خويا فوق ظهري. صدق بويا ترى يشور. شو يشور بيا بعد؟ فصم ظهري. خيا فدوه، خيا فدوه غديلي شجاك ما تقولي لي صوينيه، حسانه عدالي انت جوية مثلي. عمه قعدي قعدي، ما مشي ما مشي ابدا، قعدي كانت الله تروحك من ورا هذا المهبول. يا ايه وعت وعت وعت، يا شبيك خيا شمالك دحاكيني. يما انت ياهو. انا هديرس، هديرس انا. والغسل انت.